لما عنتخا حيزلكم متى زلخو عينت بيزنس حمشت ميتن سوسان شحبر أو فيركم أو وشت سلست ورحي 440 شحبرن كاون لعلن كترخبلو تخول عينت مخسبي أزي بيزنس زي مصباح نايت آليو من ربح يكونن مصباح نايت آل بزعبا من ربح انت تدلي خوينكم كالك زي كقبر لكم يخيلي أزي بيزنس زي بالطعمي كابتي أزيو بزح أتاو زلو عينت بيزنسيو بزح سب زي استوعلو له بيزنسيو أطال عديكا أصبحخا مشات زغبالوكم نتناطالكا أوشت ختما أديس أبان زوريان إنا مصنعت كايدنا زلنا سلازت investment transportation cost خي قبركم أبزوريا أديس أبان تقوركمو يحيش بعسر تتقال كجمر تخليخا بحموش تخجمر تخليخا بعسرة بحمسة بمئتي the more you invest بقولك أخا مخسب ترخبو لعينة بيزنسي إذا حجي صريح لكم زلوخو جن بعسرة آطاليو عسرة آطال بعسرت شو عتا شحبر كتعدقان كلخا 340 شحبر كوستي قبرخا بزحاسر اخترخبو تقوليكم بعسرت خلتشح بعسرت حدشح حسور رخيبنا لكم جن أب حدقا خيتاتو تتنقوغو بزحاسر لكم قطري بزح واقا خيخفلكم سلازي اتن نزي بيزنس زخونا آطال بعسرت شو عتشح كمز عدقا الرقاقيس زلكم سلازي نعسر آطال 340 شحبر يدلكم اللو تخالاي وطاخا ناي مسفريين ويكا ناي غزاني ازي بخراي كتحزوو تقولو كتسرحوو تقولو كم دلايكم حنسا مسغوركمو قوامي انفستمنت سلازي خصع 100 شحبر حازو نزي مالتيو تخالخا 10 شح نمغعازي اندو نغلمل حازو 10 شح عندنا نخال نغرات حازو 8 شح بركا نغلبنن نحكمنن حازو نحانت تيل نحكمنا أن نقلبان كسب 4 شحبر كم زبط صحي الرقاقيس أزلخو بحافي شاخن دي كوينو 500 سوسان شح كوينو حجي بزعبا عداقا نزارب بزعبا عداقا خنزارب تخينا نخلت عينت نقراتكم تشوتوان حدا نتكالات كلتا نول كسبات كن شيطين أنت دايلكم أبقزي أبقوان بعلاتكم تشوتوان بتعمي كامت أن لعلي بخبر واقعين زشيطة مخنياتو سابحينين تعمي قزفات كوينانين كاب 50 شح نلعلي تشوتوانيكم نابعدا قانتا داختركو بدليكم كا في البيت زبهالا بزحات أبيات مقبتات اللوا أبدي سابا في البيت مالت نايت إيل سقات رح زحردولو بيت مقب مالتيو حنت عباي بيت مقبي نزن 10 آطال بحنت معال تختعدقوا لكم تخيليا يترفنا بكل خيتكم مالتيو نزيخا بزح انفست بزقبركم قطري بزح جنزب ترخبوا عينة بيزنس يزبالكم إذا انتكالات زياتن كم زصنع أخوه تخوينو خساب 4 شحين زقبلا مبزحتين أبيات بيت مقبتات نايتيل زعدقو واقع بزرقاقصكو مسرت كساب 4 شحبر كم زعدقايو نحادتين سلازي نأبيات بيت مقبتات انتهد أشيتكم من بشمونت 100 شح تشوتوانا لكم مالتيو شمونت 100 شح ريفينيو مايناس كندي خونا له مايناس 560 شح expense مالتيو is equal profit كندي خونا له مالتيو 340 شح حجي نايت غزا مالتيو أوصو خبز مخنيات قوامي تغزا فيكسد حنسب مسعدكم كالاي سالساي رابعي غزي كتفريو خلكم كتسبحو تخلولو خستايو سلس 340 شح مالتي مينيمم نابول كسبات كتشوتو خلكم كا
50,000 ካብኡን ላዕልን ተሸይጠን ኣብ ዝሓለፈ ስለዚ ልዕሊ 1 ሚልዮን ትሸጥዎን ኣለኹም እዚ revenue እዩ ማለት እዩ expense 460,000 እንተ ዳጉዲልኩም 540,000 ብር መክሰብ ትረኽቡ ኣለኹም ናይዚ ሕጂ ገምጋም ናይ ክልቲኡ ክንደይ ይኾን ኣሎ 460,000 ብር መክሰብ ትረኽቡ ኣለኹም ማለት እዩ እዚ ናይ ጤል ስራሕ እዚ ናይ ጤል መስባሕቲ ብጣዕሚ ዘዋፅእ ዓይነት ቢዝነስ እዩ ብዙሕ ሰብ ዘይቕልበሉ ዓይነት ቢዝነስ እዩ ብንእሽተይ ክትጅምሮ ትኽእሉ ዓይነት ቢዝነስ እዩ ብብዙሕ እውን ክትጅምሮ ትኽእሉ ዓይነት ቢዝነስ እዩ እንደገና ዘይቋርፅ ዓይነት ቢዝነስ እዩ ብብዝሕ ዝሽየጥ ዓይነት ቢዝነስ እዩ ስለዚ ኣብዚ ስራሕ እዚ ከተወፍሩ እውን ንምዕድ ማለት እዩ ብጽሑፍ እንተ ዳ ትደልይዎ ኮይንኩም ነዚ ኣብዚ ዝዛረቦ ዘለኹ ቴሌግራም ቻነል ከፊተ ኣለኹ ኣው ብጽሑፍ ከቐምጠልኩም እየ ኣው እንዳኣትኹም አንብብዎ እንተ ዳ ዲቴይል ንባዕልኹም እንተ ዳ ደልይኹም ነቲ ስራሕ ክትጅምርዎ እንተ ዳ ደልይኹም ንዓና ስርሑልና እቲ ቢዝነስ ፕላን ኣዳልውልና ቦታ ኣዳልውልና ዓዳጋይ ሸያጣይ ኩሉ ነገር ኣዳልውልና ትብሉና እንተ ዳ ኮይንኩም ከኣ بأوفيس ወይ بتليفون አዛርቡና حسابنا ክንበኩም ኢና ብድሕሪኡ ክንሰርሐልኩም ንኽእል ኢና ስለዚ ኣነ ሓውኹም ኣሌክሳንደር መዓልቲ ናይ ቢዝነስ ሓሳባት ሒዘልኩም ክመጽእ ወድሓንኩም ጥቢካ ክትዕወት እንተዳደሊኻ ነዘን ሸውዓተ ነገራት ተቆጻጸረን እዘን ነገራት እዚያተን ናትካየን ክትቆጻጸረን ትኽእል ነገራት እየን ክትቆጻጸሮ ዘይትኽእል ነገር ናይ እንዳማትካዩ አቢድካ ዘየለ ነገር ኢኻ ክትቆጻጸር ትኽእል እዚያተን ግን አቢድካ ዘለዋ ነገራት እየን ዓወት ሳሕቲዩ ዝመጽእ ሃንደበት ወይ በጋጣሚ ዝበዝሕ ግዜ ዓወት ዝመጽእ بسنة سرعاتي رأسها بمقوصصاري رأسها بمجساسي رأسها بمقنطاوي يا أخلكا عرف بمبالي امبر ساعتي بعدل زمت عوت ساعتي امبر كتقوصاصرن زلواخا نغرات قصر حاده غزيخا تقوصاصر ابيخا تحلفو زلخا غزيخا أبي توعل علىها انتي تقبر علىها انتي خا سكرول تقبر زلخا زهانصا كاديو زمع بلا كاديخا زطقمكا زمهره كاديخا سكرول تقبر زلخا ويس بلكا لخعكا ختسمع زي ملكتكا اكليت علت كند زمسكله تمرعس ابسالساي معلتا تفاتيحه اكليت انيساس وليده حريسه اكليت بزخيداس سبعه رخيبوا تحيزي حاونا نشنش ابنجري اتي خاني لودا خيكوت مليمبر زطقمكا ነገር ይብሉ ናብ ዝጠቅመካ ነገር ጥራሓ ተኩር ክትዕወት እንተ ዳደሊኻ ካብ ከምዚታት ክትወጽእ ኣለካ ግዜኻ ብዝግባእ ክትቆጻጸሮ ክትቀል ኣለካ ካላይ ቃላትካ ተቆጻጸር ኩሉ ትፈልጦ ክትዛረቦ ለካ ማለት አይኮነን ስቂልካ ኣብዚ የድል ክትዓይቱቶ ሓደ ግዜ ወላ እንዳፈለጥካ ዘይኮን ነገር ዝዛረቡ ተኮይኖም ንምንታይ ትካታዕ እንዳፈለጡ እንደምኮም ዝገብሩ ዘሎም አይምልከተካኒ መን መምህሮም ጌርካ እንታይ ዘይድል ክርክራት ቃላትካ ክትቆጻጸር ኮለኻ ብኡ ትኸብር ብኡኻ ተሐስር ስለዚ ቃላትካ ብሰንክ ዘይምቆጽጻርካ ኣብቲ ከተመዝግቦ ትደሊ ዘለኻ ዓወት ጽልዋ ከምጸልካ ስለዝኽእል ቃላትካ ክትቆጻጸር ኣለካ ሳልሳይ ኣተሐሳስባኻ ተቆጻጸር ኣተሐሳስባኻ ማለት ኣእምሮኻ ማለት እዩ ኣእምሮኻ ባጎኒ ይኮነን
بز متصب دلاي زغح فلو او زرخب كاي نجر سخاخا بقى كله تستناقد علو تاو تحساس وقت تستناقد تهكيت كتستناقد بقى زي نيجاتيف نجرات كتمعبل اي تفقدلو تقوصاصرو نو مرخا افتخت دل افتي كعوتك زخل طرح نجر نخوتكر رغوصو زينات كابلو تقوصاصرو بزغبا امرخا مقوصاصاري تي سالساي رابعي سمعيتك مقوصاصاري سمعيتك ክትቆጻጸር ክትከላለካ ዝበዝሑ እዞም ተድንቆም ትውዕል ዘለኻ ዓበይቲ ኢንቨስተራት ዓበይቲ አንተርፕረነራት ስምዒት ዘይብሎም መስለካ ከማኻ ግንፍል ዘይብሉ ይመስለካ ሰብ ድላይ ኢሉ ክዛረቦም ከሎ አንጻሮም ክትቁኖም ከሎ ስምዒት ዘይብሉ መስለካ سمعت اللهم قال تقوصاصيروما سمعيتو زقوصاصر سب سيلكا كابتي نختما زمحادر سب يعبي ويكا زيادات نختما زمحادر سب سلطان الله يبلكا زياده خبرتي ويزورو ادانش كنتيبا سلطان لكا سمعيتو زقوصاصر سب زيادة حدا خنتيبا سلطان اللو همشاي أنا بابرا خاتقو تاثر لعلا عقم خايتنبر تغيلكا ب10% ناي اتاويتات كا تنبر فتن تزي كوينو بكا عقمخا ابزي فقدلكا نجر اي تنبر تقوصاصرو لايف ستايلكا كلاسكا تقوصاصر شادشاي فتناتات كا تقوصاصر فتناتات كبال كله حجي كمزي لعلن تحت المبال مالت هيكونن ورد ديب مالت هيكونن شجر قلمل مالت هيكونن ناشتو عوتات كا تقوصاصر يزبلكا زلخو نسخة بيليونر مليونر كتكون عند حسبك ب100 شي حيتتالل ب50 شي حيتتالل الله خو حدا سبات صبو علامه حيزم انداتو غعزو خلو 50 شي تتاللو 100 شي مس بصح زتاللو عالم زرغصوا زمسلو نزنا اشت فتناتات كترغصو ختقلالكا ختقوصاصرو لكا بزحات ازيوم عبيت عوتات سبات نتنا اشت عوتات تقوصاصيروم يمنابز درجه بصح اتي ناشت عوتات كم فتنا غير كاريو فتنا بقى شابعي كبابي خا تقوصاصر زيا وسانيت نغير بزح غزي تزراريبنا لاينا كبابي خا تقوصاصر كتكلالكا كبابي خا خبال كله جن ازي ابزوريا خا زلو امني طاولا غوز نغير ايكونن ابزوريا خا زلو سبي محازوتكا يعرختخا محازوتكي سدرابيتك ازماتكا ازوم اب كبابي خا زلو سبات ابيوتكا عبي قدلوم نخصلوخا سلازي خبابي خا تقوصاصرو هناصدي هناصي كونن نعوتكا عوت ويكا ميستر ناي عوت حنتيا نرسخا مقوصاصر نرسخا انت دا تقوصاصيركا طراح ايخا هيوتكا تقير تخل سلازي نرسخا تقوصاصر